بسم الله. هنايا جبت قدره درت فيها طماطيش، طماطم هنايا مقطعه، نضيف لها، هنا درت 2 كيلو تاع طماطم، نضيف لها حبات تاع زروديه جزر مقطعه هكذا des cubes، نضيف لها 4 سنات تاع الثوم، حبه تاع البصل مقطعه، 2 وريقات رند، نضيف مغرفه تاع الزعتر، نضيف الملح، مغرفه صغيرة تاع فلفل عكري، نص مغرفه صغيرة تاع فلفل حار اختياري، ونضيف الماء. ما نضيفوش بزاف الماء، يعني طماطيش فيها الماء. وهنا نديها فوق النار، نضيف لها هنايا مغرفه تاع طماطم صبره، مغرفه صغيرة تاع السكر، ونخليها طيب هذيك الزروديه وطماطيش. هنا بعد ما طابت تشربت، شوفوا مبقاش فيها بزاف la sauce، نحي هذاك الرند ونجيب un bras mixeur نميكسيها.